معروفين دائما مع الزواوله ومع القلالين. خويا ها وين راني عنده اليوم ضيف جيت ليه، خويا محي الدين بعلاش. محي الدين بعلاش هذا خوتي الانسان هذا راه معاق، راه معاق تنجموا تقولوا 100%، وعنده عائلة، عنده طفل ربي يباركها وين عبد الجليل مريض، وعنده الزوجة مريضه مسكينه فاني بالسكر، وهو موش خدام يخلص دعم معوقين. الانسان هذا خوتي راهي ناشد في اهل الخير، الناس البر والاحسان، الناس اللي تبغي دير المزية، الناس اللي تبغي تصدق على روحها. الانسان هذا كعادي كيما الناس، كان لاباس عليه يدور يخدم منا الى قطع على روحه، طاح او دار شوفوا عملية او تعوق، شوفوا حالته. هذا خويا محي الدين راه معين لعائلة، راه لا خدمة لا زدمه لا والو، راه باغي يداوي روحه مسكين. قال لكم انا قتلني السطر، راه باغي يداوي، عنده ملف تاعو ها هو هنا، ها هو عنده الملف تاعو، عنده ال dossier تاعو، بعثوه له لاسبانيا، قالوا له باللي نقدروا نداووك وترجع عادي كيما كنت وتبرى بربي ان شاء الله في اسبانيا. راه باغي ناس محسنين يعاونوه ويديروا فيه الخير. علاه هذا ما قدرش مسكين يخلص هذاك المليون تاع معوقين. المراة مريضه بالسكر، عبد الجليل وليدو ها هو وين مريض، وهو مريض معاق. ربي راه يشوف كيما نقولوا حنا يا خاوتي، راه يطلب من الناس المحسنين الجزائريين، الناس الشلف، الناس كاع اللي راهي تشوف فينا، كاع اللي راكم تشوفوا في هذا الفيديو، اللي باغي يصدق على روحه ويحوس على المفتاح تاع الجنة او عند هذا الانسان. الدلك على الخير كفاعله. يعني انتم خوتي ادعوا له بالشفاء، وادعوا له ان شاء الله ربي يسخر له ناس يوقفوا معاه ويعاونوه، وثاني مرطاجوا له باه يوصل النداء تاعو، بالك لعل وعسى نلقاو ناس يوقفوا معاه ويعاونوه. وعلى بالي باللي كاين اهل الخير راهم كاينين وراهم هنا ناس الخير، وعلى بالي شتا هي الناس راهي تخدم في السترة، وهذاك هو الخير. الخير صح يجي في السترة. انا عليا نوري لك وين ندير الخير وانت هاي قدامك الامانة، وتبقى بينك وبين ربي سبحانه. هذه تجارة مع الله، هذه تجارة مع الله، ما يحتاج حاجة. راهو يحتاج ناس يعاونوه يوقفوا معاه، يدير عملية على ذراعه ويداوي وليده. وما المراة مسكينه راهي حمده ربي وقابضه بلاصتها وتقول انا الحمد لله السكر ولا حاجة واحدة اخرى. خوتي والله لا يستاهل كل خير الانسان هذا. والله دخلت عنده استقبلني واحد الاستقبال ما تامنوش ريسانكم، ويزيد لكم هو ها هو وين يهدر معاكم ويزيد يفهمكم. السلام عليكم، كي راكم خوتي؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. انا راهي صارت لي حادث، كنت انا accident، درت عملية، عيبوني، زاد الطبيب دار لي خطا طبي. لو كنت نخدم نقي نجيب قوت عيشي كما قال لك، نخدم على روحي والحمد لله يا ربي. كي زاد جا الطبيب هذا خدا خرب لي في الاعصاب، ما عندي ما من ديك الساعة ما زدتش خدمت، من ديك الساعة ما زدتش خدمت. وين نروح يبلوا لي البيبان ما كاينش. ودوك راه عندي طفل هذا راه وين ياهو ذراع وراكم تشوفوا فيه، راني ندير له في sport. في rééducation. اي rééducation sport. والله راني معاه، الام تاعو فاني بالسكر، شو ما طقت لا نواجه، شو انا كاع كل شيء ذاك ما كاش كيف. وعينيه راني نشوف في عينيه دايرين شوية، ها كاينه ولا لا؟ عينيه دايرين شوية. شوف هو خالتي شوف، قال لك مذراع، قال لك او عينيه دايرين مذراع. قال لي مذراع. ما درتلوش نواظر؟ ما درتلوش ولا. علاه ما درتلوش ما نواظر؟ لحقناش. كاش طبيب في شلف، ما طبيب تاع عينين. ما لحقناش. هذا نداء للطباء تاع العينين في ولاية شلف، هاو تقدروا تفوتوا له وديروا له نظارات، هاو في وجه ربي. ها هذا الطفل برك، شوفوا عينيه، ها قبضوا غفلة، قبضوا على غفلة. شوف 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 شوفوا خوتي، هاي الصورة خير دليل، الصورة خير دليل. ها كاش الطبيب تاع عينين، وراكم كاينين في شلف وربي يبارك، ونسمعوا عليكم شحال من خطره ديروا مبادرة وتداووا الناس وتفوتوا على الناس. اي طبيب تاع عينين يقدر يتصل به. اعطي تقول لي شو ال numéro تاعك؟ 07 07 91 91 31 31 09 09 12 12 07 91 91 31 31 09 09 12. هذا هو ال numéro تاعو خاوتي. تقدروا تتصلوا به، واللي يقدر يداوي له وليدو يداوي له وليدو، واللي يقدر يوقف معاه ويعاونه هو يقدر يوقف معاه هو. يعني راهي عندكم هنا زوج مزيات في هذا العائل، زوج صوالح في هذا العائل. اللي يبغي يداوي البراءة هاو قدامه، واللي يبغي يداوي له باباه با يخدم على وليدو ثانيك هاي وين. والله عائلة فقيرة، عائلة جد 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 معوزة. نتمنى منكم ان شاء الله تدعوا لهم بالشفاء، وتدعوا لهم ان شاء الله ربي سبحانه يسخر لهم ناس اهل الخير. ونزيد فاني نتمنى ان شاء الله تمارطاجوا لهم هذا الفيديو باه الناس تشوف، على الاقل اضعف الايمان يوقفوا معاهم. هذا واش نتمنى. وراهم كاينين هاهم من جوارينهم ويزيدوا هم يحكوا لكم ثاني، حتى جوارينهم ويزيدوا يحكوا لكم على الانسان هذا. قال لك انسان ما شاء الله، قال لك ولا تحطوا على الجرح يبرع. والله يا خوتي انسان هذا ما شاء الله، انسان زوالي قد عند روحه وصرا له هنايا geste، فهمني، هيا عشان مسكين معوق، ما طاق يخدم ما طاق يدير والو، راه كيشوف بعينيه وصاي، راه عنده فان وليدو راه مريض، المراه تاعو، ماذا بكم، اللي فيها دم رسول الله صلى الله عليه وسلم يدير فيه plaisir. ان شاء الله. قال لك دير الخير ونساه ودير الشر وتكاكا. ان شاء الله. احنا شوف خلوها على الجزائريين ربي. اسمح لي، احنا الجزائريين نوقفوا مع بعضنا وعندنا حرقه على بعضنا. هاك معايا. انا سمعت به جيت عنده. يعني ثانيك ناس الغربه، اهل بوزغايه هنا، اهل بوزغايه، ناس الشلف، الجزائريين كاع كيما راكم يا خوتي، ما كاش كيما الخير. الدنيا هذه نعيا ونروحوا منها، نعيا ونروحوا ونديروا العيطه ولا نديروا القليل. الله غير في المهم تعيا ما تخلي غير تدي معاك غير لفعالك. وان شاء الله بربي نتمنى نبارطاجوا له هذا الفيديو وتوصلوه الصوت تاعو توصلوه له. نعاودوا ال numéro تاعو 07 واحد 91. 91. 31. 31. 09. 09 12. 12. نتمنى ان شاء الله تعيطوا له خاوتي. انا ما نكتب numéro، ما نكتب CCP تاعو، على بالكم باللي ممنوع. احنا نقدروا نديروا الخير غير كيما هكا. اني مليت عليكم ال numéro تاعو، تقدروا تتصلوا به، هو مول ال numéro وهو المريض وهو بابا المريض. انا ما علي الا البلاغ، انا وصلت لكم الرساله وراي عند ربي وعندكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.